اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبصحه وعافيه وسلامه. النهارده بقى قلنا ايه، نطلع كده من الاكل التقليدي، وزهقنا بقى من كتر الاكل، اللحمه وفراخ وسمك والاكل ده. فتعالوا بقى نعمل الاكله كده الشعبيه الاصيله المصريه، الكشري، بتركات وحركات بقى ايه المطاعم، واحلى وانضف بكتير من اي محل ممكن تاكلي عنده كشري. تعالوا بقى نشوف هنعمله ازاي. بس قبل ما نخش في التفاصيل والتريكات بتاعتنا والكشري الخطير بتاعنا ده، اعملوا بقى لايك بسرعة وفعلوا زر الجرس لو لسه ما اشتركتوش، اشتركوا بسرعة. ولو اول مرة تشوفيني، انا علا بدوي ودي قناتي على اليوتيوب. يسعدني ويشرفني ان انت تشتركي في القناة وتفعلي زر الجرس علشان يوصلك كل جديد وتنضمي لعيلتنا الصغيرة وتكبر بيكي ان شاء الله. بصوا بقى، اول حاجة احنا محتاجين نجيب عدس بجبة وحمص. جيبوا بقى الكمية اللي انتوا عايزين تعملوها. انا استخدمت كوباية من العدس الجبة، علشان هستخدم كوبايتين رز. فانتوا بقى شوفوا هتعملوا قد ايه رز، وكتروا كمية العدس او قللوه على حسب ما انتوا عايزين. بس على كل كوبايتين من الرز كوباية من العدس. والحمص ده اختياري، في ناس اصلا مش بتفضله ومش بتحبه وممكن تستغنوا عنه تماما. فهنجيب بقى الكوبايه بتاعتنا بتاعت العدس والحمص بتاعنا، وهنشطفهم كويس قوي بميه، نحطهم كده في اي حاجه واسعه، و نحط فيهم ميه ونسيبهم بقى يتنقعوا كده حوالي ساعه، علشان يبقوا سهلين في السوا وما ياخدوش مننا وقت في السوا. وهنيجي بقى للبصل بتاعنا علشان نعمل بقى ايه تقلية كده ايه عظمة. هنجيب بقى ايه بصلتين كده متوسطين او بصلاية كبيرة، ونقطعها ترانشات او جوليان زي ما انتوا شايفين كده، ونبدأ نفرطهم من بعض. ونجيب بقى طاسة كده نحط فيها شوية زيت محترمين، وننزل بالبصل بتاعنا اول ما الزيت بتاعنا يسخن. وهنا بقى هوريكم كده تركاية حلوة من اول التركات بتاعت الكشري. اول حاجة احنا المفروض نبدر البصل بتاعنا ده بنشا عشان يدينا القرمشة واللون الذهبي الحلو. فانا ما كانش عندي متوفر نشا، فبقى هوريكم طريقتين وشوفوا الطريقة اللي تعجبكم واعملوها. بصوا هنا بقى بعد ما عدى ساعة على الحمص ونفش كده زي ما انتوا شايفين، هغسله بقى من مية النقع واحطه في مية نظيفة في حلة او كسرولة كده، على حسب بقى الكمية طبعا اللي انت تعمليها. فانا عشان الكمية اللي عندي كانت صغيرة حطيته في كسرولة كده عندي كبيرة، وحطيت في المية معلقة من السكر ومعلقة من الكمون، علشان السكر هو اللي هيخلي الحمص بتاعي يستوي بسرعة. ودلوقتي مش هحط ملح خالص، هحط ملح لما يبدأ يخش في السوا. وبصوا بقى البصل بعد ما فرطناه والزيت بتاعنا سخن، نزلت بشوية بصل كده في الزيت من غير ما احط عليه اي حاجة. وهتشوفوا بقى دلوقتي بعد ما طلعته من الزيت لونه اغمق قوي، وكان مقرمش قرمشة بسيطة. فهسيبه كده وبعدين هجيب بقى شوية دقيق، و يعني ابدر كده البصل بتاعي بشوية دقيق، نبدرهم بشوية دقيق ونحطهم في الزيت. وهتشوفوا دلوقتي الفرق الجبار. اصبري اصبري خليكي معايا، ده فيه تريكات كتير قوي في الفيديو ده. بعد الفيديو ده استحالة تعملي كشري مش حلو ويضرب الكشري اللي بناكله في المطاعم 100 مرة. بصوا هنا بقى جبنا حلة، مش هنقعد بقى ساكتين، لا هنجيب حلة نحط فيها شوية مية ونسيبها بقى عشان تغلي علشان نسلق فيها المكرونة بتاعتنا. لو لسه بقى ما عملتيش لايك اعملي بسرعة لايك، ولو لسه ما اشتركتيش في القناة اشتركي بسرعة في القناة وفعلي زر الجرس علشان يوصلك اي حاجة بعد كده هننزلها بإذن الله. اعملي لك بقى كوباية شاي كده واتفرجي على الفيديو واستمتعي معايا كده بالمناظر الجميلة دي. لو انتوا كنتوا معايا كنتوا هتشموا ريحة ايه فظيعة، لو انتوا بقى بتحبوا الكشري زي كده. بصوا بقى البصل اللي احنا حطيناه فيه دقيق وبدرناه بالدقيق، بصوا لونه مغمقش، خد اللون الذهبي الحلو وكان مقرمش قوي. فلو انتوا ما عندكمش نشا، لو عندكم نشا بدروه بنشا، لو ما عندكمش نشا بدروه بشوية دقيق وحطوه في زيت سخن زي ما انا عملت كده،
وهتاخدوا نفس القرمشة ونفس الطعم الجميل واللون الحلو ده. هنبدأ بقى نطلعه من الزيت ونصفيه كويس قوي، ونسيبه بقى على جنب كده ايه يبرد، علشان التقلية طبعا زي ما انتوا عارفين بنحطها على وش الكشري بتكون باردة مش سخنة. بصوا بقى هنا هوريكم الفرق. بصوا الفرق اللي هو اللي احنا حطيناهم الاول لونهم غامق واسودوا ازاي، لكن اللي احنا بدرناهم بالدقيق لونهم بقى ذهبي كده، بني يعني ذهبي ومقرمشين جدا. بصوا بقى هنجيب حلة كده على حسب بقى الكمية اللي انت تعمليها، حلة كبيرة او حلة صغيرة، وهنحط فيها الزيت اللي احنا حمرنا فيه البصل، ودي اول تركية. وبعدين هنجيب كوباية من الشعرية ونبدأ نحمرها في الزيت اللي احنا حطيناه ده. طبعا الزيت اصلا عشان كان سخن مكان التقلية اللي احنا عملناها، فمش هياخد وقت في ان هو يحمر الشعرية بتاعتنا. في الوقت ده بقى هنبدأ ان احنا نصفي العدس بتاعنا من المية بتاعت النقع ونغسله بمية نظيفة ونصفيه كويس قوي من المية. وهنجيب كوبايتين من الرز نغسلهم برضو كويس قوي ونصفيهم من المية. خليكوا بقى معايا لحد الاخر علشان تشوفوا كل التركات. بصوا بقى اول ما الشعرية بتاعتي هتاخد اللون الذهبي الحلو ده وهتحمر كده زي ما انتوا شايفين، هنزل عليها بقى بالعدس اللي احنا كنا سايبينه يتنقع، واحنا نقعناه علشان لما يتحط مع الرز والشعرية ياخدوا نفس السوا وما ياخدش وقت في السوا وما يبقاش مخرز وما يضايقناش في الاكل. وحطينا برضو الرز بعد ما غسلناه وصفيناه كويس من المية. والتركية بقى التانية هنجيب معلقة صغيرة من الثوم وهنحطها معاهم ونشوح بقى كل الكلام ده كده مع بعضه، ولازم تسمعوا صوت التش ده وتشوحوا كده كل الاكل مع بعضه، علشان بعد كده تلاقوا بقى ايه الكشري بتاعكم مش معجن، يبقى مفرط كده وحلو، و ما يبقاش معجن كده في بعضه. وهنحط بقى نظبط الملح والكمون بتاعنا وهنحط ميه. انا حطيت ميه بالويم كده لحد ما وش العدس الكشري بتاعي اتغطى بالميه. وهنغطي بقى الحله بتاعتنا ونسيبها لحد ما الميه بتاعتنا تغلي والكشري بتاعنا يتشرب الميه. وهنا بقى الحله اللي احنا كنا حاطين فيها ميه الميه غليت، حطينا بقى فيها شويه ملح وحطينا بقى المكرونه بتاعتنا المقصوصه الصغيره او اي شكل انتوا عايزينه، بس اهم حاجه تكون صغيره عشان تتاكل بالمعلقه. وحطيت برضو سباكيتي بس كسرتها كده حتت صغيره علشان زي ما بقول لكم لما نيجي ناكل الكشري بالمعلقه ما يضايقناش وكله كده يتاكل مع بعضه. والحمص بتاعي كان المية بتاعته قلت زودته مية سخنة وسبته برضو علشان ما كانش لسه استوى. بصوا هنا بقى الكشري بتاعي شرب المية، هوطي بقى النار خالص واسيبه يستوي على نار هادية خالص اكننا بنسوي رز عادي. وهنا بقى قلت ايه اعمل الصلصة، فجبت شوية طماطم كده وبدأت ان انا اشيل اللي هو العنقود الاخضر ده واضربهم في الخلاط مع شوية مية صغيرين عشان نعمل بقى ايه سلطة الصلصة بتاعت الكشري الجبارة. اكتبوا لي بقى في التعليقات انتوا بتحبوا الكشري ولا لأ وبتعملوه ازاي، ولو انتوا في طريقة مختلفة عن اللي انا عملتها اكتبوا لي برضو في التعليقات. هشغل بقى الخلاط بتاعي عشان نعمل الصلصة زي ما بقول لكم كده. بس ايه بصوا بقى من كتر ما انا كنت مشغولة وحمودي داخلني نسيت احط مية، هحط بقى شوية مية صغيرين وهبدأ اشغل الخلاط بتاعي واضرب الطماطم بتاعتي لحد ما تنعم خالص علشان القشر ده ما يضايقناش في الاكل.
عايزه اقول لكم لو مشيتوا على نفس الخطوات ديت هتعملوا شويه كشري عظمه. هنا بقى المكرونه بتاعتي كانت اتسلقت خلاص. هصفيها بقى من الميه بتاعتها وهنزل عليها ميه بارده علشان توقف عمليه السوا بتاعتها وما تتهريش. وهنزل بقى عليها معلقه كده يدوبك من الزيت علشان لما تقعد المكرونه معايا ما تجمدش وما تمسكش في بعضها، تفضل كده مفرطه. ونجيب بقى الحله اللي هنعمل فيها الصلصه، نحط فيها شويه زيت وننزل عليهم بمعلقه كده كبيره من الثوم المهروس طبعا. بس انا عشان كان عندي الثوم مجمد كده فضلت ان انا افرطه كده في الحله عشان ياخد كله من سوى يعني من الزيت، سخونيه الزيت. واحنا مش عايزين بقى الثوم بتاعنا يعني يغمق او ياخد لون غامق، احنا عايزينه يدوبك يغير لونه كده وياخد اللون الذهبي الحلو الفاتح ده. بصوا بقى كنت عماله اقلب فيه علشان ما يتلسعش او يغمق مني. بصوا اول بقى ما غير لونه وخد اللون الذهبي الفاتح ده هنزل بقى بالصلصه بتاعتي. ولو انتوا عندكم الصلصه الطماطم بعد ما ضربتها في الخلاط لقيتوها تقيله زي ما حصل معايا كده، بشويه ميه وسقسقوا كده الشفشق بتاعكم بتاع الخلاط وننزلوا ببقيه الصلصه اللي عندكم، عشان احنا عايزين الصلصه بتاعتنا بتاعت الكشري ما تبقاش تقيله ومتسبكه قوي، احنا عايزينها يزوبك نص تسبيكه. زي ما انتوا شايفين كده اهو، حطيت شويه ميه في الخلاط، سقطت الخلاط بتاعي ونزلت بباقي الكميه اللي عندي. نحط بقى عليهم شويه من الملح والكمون ويدوبك رشه صغيره قوي من السكر عشان حموضه الصلصه بتاعتنا، وهحط كمان بابريكا. البابريكا بتدي تيست كده حلو قوي للصلصه. في الوقت ده بقى كان عندي الحمص دخل في استوى وحطيت عليه ملح. هنا بقى قلت اعمل شوية سلطة كده، لو انتوا بتحبوا بقى زي حالاتي كده سلطة جنب الكشري فاعملوا السلطة دي برضو هتعجبكم قوي. بصوا بقى السلطة دي انتوا تتفننوا فيها براحتكم، عايزين تحطوا، في ناس بتحط طماطم وخيار زي السلطة العادية خالص، وفي ناس بتحط طماطم وفلفل بس. انا بصراحة بحب السلطة اللي جنب الكشري تكون طماطم وفلفل بس، فخرطت طماطم كده زي ما انتوا شايفين، وكان عندي شوية فلفل في الفريزر مجمدين طلعتهم كده زي ما هم حطيتهم على الطماطم. وهنعمل بقى شوية دقة كده عظمة. هنجيب طبق بقى نحط فيه شوية ملح وشوية كمون ونحط بقى معلقة توم كده كبيرة مهروسة، وهننزل عليهم برضو ببابريكا، وهنحط عليهم شوية خل وعصرة ليمونة، وكمان المية بتاعته لازم تكون مغلية وباردة. لو عايزينها تعملوها على النار اعملوها على النار، بس انا كنت مسخنه ميه في الكتل وسبتها لحد ما بقت فتره كده، ونزلت بيها على الدقه بتاعتنا وحطيت بقى منها شويه على السلطه بتاعتنا. عايزه اقول لكم بقى شويه سلطه وشويه دقه خطيره. طبعا بقى لو انتوا بتحبوا كمان السلطه تكون حراقه ممكن تزودوا فلفل حراق، بس انا ما عنديش حد بيحب يعني الحاجات الحراقه فما حطيتش، حتى ما عملتش شطه زي ما انتوا شايفين كده. بصوا بقى الصلصه بتاعتنا كانت استوت اهو، حطيتها بقى ونغرف الاكل بتاعنا. والكشري بقى بصوا مفرط ازاي مش معجن، وبصوا كل حاجه مستويه، العدس مستوي والرز مستوي وكل حاجه مستويه. ونحط بقى عليهم شويه مكرونه والعدس
وعفوا الحمص، والتقلية بتاعتنا فضلت مقرمشة ولونها جميل زي ما انتم شايفين. لو عجبكم بقى الكشري بتاعنا النهارده ما تنسوش بقى السبسكرايب وتفعيل زر الجرس عشان يوصلكوا كل جديد، واللايك والشير والتعليق الجميل. دمتم في حفظ الله وسلام الله. سيبكم بقى مع الفيديو. سلام.